السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم قناة ربح من الإنترنت في فيديو جديد إن شاء الله وبحول الله. اليوم في هذا الفيديو رايحين نتكلموا على شيء جديد. غادي نوريكم الموقع نتاع لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونسيز نتاع باريس. الناس راهم مقبلين لونفوا لي دوسي نتاعهم نتاع سي ان اف وما يعرفوا والو على لي بروسيدور تاع سي ان اف. وهذه هذا الموقع، هذا الموقع الرسمي نتاع لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، يعني راح تستفادوا منه العديد والعديد من الاشياء. اون فا ليفوكي دروك ان شاء الله وبحول الله. دونك كما كتشوفوا ها هو هذا الموقع. غادي نخلي لكم الرابط في اسفل الفيديو، كليك على الرابط وتدخل غادي تلقى لاباج داكوي. ها هي tribunal d'instance de Paris. Le pôle de la nationalité française exerce la compétence de la juridiction en matière de nationalité française. يعني هو مسكلف يعطي الناسيوناليتي فرونسيز، اتريبي الناسيوناليتي فرونسيز. Le pôle de la nationalité française exerce la compétence de la juridiction en matière de la nationalité française، يعني يصدر أحكام بشأن يعني التجنيس بالجنسية الفرنسية. La délivrance des certificats de nationalité française aux Français qui doivent prouver leur nationalité, réception et renseignement des déclarations de nationalité française principalement souscrire. المهم احنا نولو في المفيد تاعنا. يقول لك زعما راه يقول لك بلي البول دو لا ناسيوناليتي فرونساز من مهامه هو يديليفري لك السي ان اف certificat de nationalité française après avoir reçu un dossier. Donc يقول لك le tribunal ne traite pas les demandes de naturalisation ou de réintégration. demande تاع الناتوراليزاسيون ولا ريانتيغراسيون ما يتبعتش البارفي ni les déclarations d'acquisition de la nationalité française par mariage. تاني الناس اللي يدو جنسية عن طريق الزواج ما يجوش لهذا البارفي. Ces demandes doivent être faites à la préfecture اللي ساكن فيها لا auprès des consulats les plus proches si vous résidez habituellement. هذه نظن مفهومة. يحكي لك على لاكاي بوبليك. قال لك لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونساز reçoit لو بوبليك، يستقبل هذا المرفق، يستقبل الناس. او غيشي سون رونديفو بلا رونديفو de 9h الوحدة، من 9 حتى الوحدة avec un peu de taré arrêt à 12h ou la midi 30. la distribution des numéros de passage. تانيك شي يدير vous pouvez retirer des formulaires et liste de pièces à fournir pour consulter votre dossier. يعطيك فيه لي فورميلار كونسلطاسيون ولا فورميلار تاع باش ديبوزي لو دوسي نتاع سي ان اف. ها هو خاطر يقولك ديبوزي دي بياس كي فيزون ايتي ريكلامي، ولا لو كي تاني ديبوزيو فيه لي بياس تاع الكومبليمون تاع الدوسي، ولا دي رونديفو افيك ان ريداكتور دو سيرفيس، محرر. يعني تقدر تجيب واحد محرر يخدم لك، هو يكون من تما من المحكمة.
اي نهضروا على الناس اللي كي سو تما يروحوا Le guichet ne peut pas vous renseigner sur les demandes en cours d'examen. الجيشي كتمشي متبقاش ترونسيني تما، ما يعطيك اوكان رونسينيومون على الدوسي نتاعك اللي يكونوا au cours de traitement ou au cours d'examen. Il ne peut pas non plus contrôler la constitution de votre dossier. mais تاني ما يعرفش من الجيشي قدش يقولك الدوسي تاعك على واش راه مبازي وش فيه وش ما فيهش. Pour ces deux démarches, il peut vous donner un rendez-vous avec un rédacteur du service. دي كيقولوا له رونديفو، موعد مع محرر نتاع المصلحة، أحد محررين نتاع المصلحة. En prenant rendez-vous هو يعطيكم التليفون من الوحدة حتى الخمسة، دي رونديفو نحكمو من الوحدة حتى الخمسة. Vous pourrez faire contrôler la constitution du dossier que vous voulez. هادي في الرونديفو دير رونديفو مع الريداكتور باش دير تكونترولي لا كونستيتيسيون كيفاش الدوسي تاعك، كومبوزون تاع الدوسي تاعك. Vous faire établir une liste personnalisée des pièces à fournir pour accomplir votre démarche. تاني تقدر تفيريفي الدوسي تاعك وتشوف البياس اللي راهم لي بياس مونكونت في الدوسي تاعك، وتدي دي رونسينيومون على اون جينيرال ليطا نتاع لافونسمون نتاع الدوسي نتاعك. Les dossiers en cours ne sont évoqués en rendez-vous avec. المهم تاني يقولك هادي، يقولك زعما هاد لي دوسي ميقدوش يتفيريفياو الا اون رونديفو الا بحضور شكون لانتيريسي مول الدوسي دويمام ولا سون ريبريزونطون ليغال ولا اللي يمثله الممثل الشرعي نتاعه، ولا بطبيعة الحال سون افوكا ولا مونداتور، يعني واحد يمثله بشكل شرعي قانوني. بطبيعة الحال هاد الشيء تاع يعني باش يمثلك واحد ما غاديش غير هكا بار لو في دو هازار تجيبها تقول دي هذا، وما لا كاين ان فورمولير تعمره ودير فيه لي رونسينيومون، وها هو موندا دو ريبريزونطاسيون دي بول دو ناسيوناليتي. تجي هنا تكليكي تلقى الموندا ايوا تعمرها. في سي راني سور بورتابل ماشي كيما نكون سور بيسي. اش قلت لكم تلقاو كلش هنايا، تلقاو كلش. تقدر دير رونديفو مع محرر باش كونترولي ليطا دافونسمون تاع الدوسي نتاعك تاع سي ان اف، ولا نتا الا ما كنتش هو هادي الفورمولا تاع اسمها موندا دو ريبريزونطاسيون. هذا فورمولير بين تكون تبغي واحد يمثلك افوكا ولا يليق يعمر هذا دوك ندير لكم عليه فيديو كيفاش تعمروه. اي دوك كي نزيدو افونسيو في شويه تفهموا صوالح تري امبورطون. bref دونك هذا فورمولير تاع الانسان اللي ينوب عليك
بصفة قانونية خصها يعمر هاد الفورميلا، سواء كان ممثل شرعي يعني إنسان، أي إنسان توكله ولا أفوكا ولا مونداتور. Votre identité et votre qualité seront vérifiées lors du rendez-vous, bien sûr. C'est une pièce d'identité. Votre dossier ou vos pièces peuvent également nous être adressées par voie postale. يعني تقدر هادشي ديره تدي رونديفو باش تكونترولي وتكومبليتي ولا ديبوزي ان دوسي، ولا هاد الاشياء تقدر ديرهم tout simplement en s'adressant لهاد l'adresse par voie postale. هي tribunal d'instance de Paris, pôle de la nationalité française, parvis du tribunal de Paris 75859 Paris CEDEX 17. تقدر كونسلتي الدوسي تاعك مام عن طريق par la voie postale. هادي هما من الموقع راهم يهضروا، ماشي احنا، انا ما جاجوت غيان. اسمعوا، قالك important le pôle ne travaille que sur des documents originaux. الناس اللي دير لي فوتوكوبي وزفتو بعتو دي دوسيي فيهم لي فوتوكوبي، من دروك نقولها لك هاو الدوسي مرفوض، خاطر قالك هما ما يرفضولكش حقا ديريكت، يبعتولك دوك نوصلو يعاودو يعطوك كيما نقولو تنبيه، فوالا تقدر تريكتيفي الدوسي تاعك، يعطيوك ما يروجتيوش ديريكت الدوسي. Aucun dossier n'est ouvert sur la base de pièces scannées ou reçues par messagerie. يعني تسكاني من البلاد وتبعت لهم ولا فوتوكوبي ولا ما يقبلوهاش. Aucun dossier n'est ouvert sur la base de photocopie certifié conforme ou non. المهم يقبلوا غير les pièces originaux. Oui. Certificat de nationalité française. Pour la plupart des démarches administratives courantes, la présentation d'une carte nationale d'identité ou d'un passeport en courant de validité suffisent à établir votre nationalité française. هذه هضرنا عليها، الناس اللي مور 62 يسوفي بريزونتيو واش هو بياس ديدونتيتي ولا باسبور ولا باش يدو السي ان اف تاعهم au sein de cet établissement. Si une autorité vous demande de produire un certificat de nationalité française, c'est qu'elle estime que votre nationalité française doit être vérifiée. Voilà. قالك إلا زعما سلطات ولا سلطة ما طلبت منك certificat de nationalité française، يكون راهم باغيين يتحققوا من الجنسية تاعك. Vous pouvez votre nationalité en produisant copie intégrale récente de votre acte de naissance portant une mention de nationalité. أي اللي نحكي لكم عليها دايما، تقدر تبين لهم تجيب acte de naissance intégral copie intégrale portant فيها mention nationalité، ولا تجيب دوكري ولا تجيب déclaration. L'établissement d'un certificat de nationalité française nécessite des recherches et des vérifications très poussées sur l'origine de votre nationalité française. اسمع مليح، هذه نهضرها من الموقع. قال لك l'établissement d'un certificat de nationalité française، باش تدي nationalité certificat de nationalité française هادشي يتطلب ابحاث وتحققات معمقة على واش، على لوريجين، على يعني اصل ولا حقيقة الوثائق اللي راك تحاول تثبت بهم لا ناسيوناليتي فرونسيز. لا بها هما دومونديو دوكري كيما لو كان تاع
nationalité française par filiation يدومونديو الدوكري خاطر الدوكري كيما قلت لكم الخطره اللي فاتت عنده الرقم والرقم ريفيرونس هذيك لا تزور. على بها قلت لكم كتبريزونتي اون كارت ناسيونال ديدونتيتي قديمه هما يعتبروها ماشي اون بياس ريفيرونسيال وعليها فهي لا تقبل. Si nécessaire, celle des ascendants transmise. dont elle a été conservée chaque opportunité ou vous-même. المهم هما يديروا أبحاث معمقة على مدى صحة الوثائق سواء نتاعك ولا نتاع لي زاسوندون نتاعك أجدادك آبائك وإلى آخره. Chaque cas étant particulier, nous vous invitons à rassembler le minimum. chaque cas étant particulier نظرا لاختلاف الحالات من شخص إلى آخر وتباين الحالات. Nous vous invitons à rassembler le minimum de pièces nous permettant une première analyse. الناس اللي يحسبوا بلي كيديروا لهم ان كومبليمون تاع الدوسي صايرهم غادي يديو الناسيوناليتي كاين بزاف ويكتبوا ليهم يقولوا لهم صايف تعليقات وانت اش دوموندو كومبليمون دونكات كومبليمون تاع دوسي وصاي فيها خير ان شاء الله. شا قال لك chaque cas étant particulier nous vous invitons à rassembler le minimum de pièces nous permettant une première analyse de notre situation. نظرا لاختلاف جميع الحالات هما شا دايرين ان بريمي ولا انيسيالمون يديروا ان بريمي دوسي شا هو يسمح لهم باش يديروا تحليل مبدئي. سما هادي تقول على الجميع ياك الجميع هادي 90% غادي دومونديو لهم كومبليمون تاع دوسي وما جاتش تقول بلي كي دومونديو لك الكومبليمون تاع الدوسي بلي راح غادي تدي الناسيوناليتي. بالعكس دي فوا راهم تلاقاو اللوش راهم يحوسوا يافونسيو بزاف التحقيقات تاعهم. une première analyse sur votre situation sur la base de laquelle nous vous réclamons dans un second temps les éléments complémentaires qui nous seraient nécessaires. Chaque cas étant particulier, nous vous invitons à assembler le minimum de pièces nous permettant une première analyse de votre situation, sur la base de laquelle nous vous réclamons dans un second temps les éléments complémentaires qui nous seraient nécessaires. يعني هما نظرا لاختلاف الحالات من شخص إلى آخر اختلاف لي دوسي ماشي كل كا وروحه هما يدومونديو مينيموم دو بياس في الأول للجميع يديروا ان بروميير اناليز ايوا سي سي نيسيسير شي يدومونديو لك لي زيليمون كومبليمونتير يعني يزيدو يدومونديو لك ورق اخرى باش يديروا اناليز اخرى معمقه ويعرفوا لو كا تاعك شنو هو. Vous habitez à Paris ou vous êtes né à Paris et résidez à l'étranger. ها هو الفورميلار إلا أنت سكن في باري و زدت في باري ولا vous habitez à Paris ou vous êtes né à Paris et résidez à l'étranger. ها هو هو الفورميلار دو دوموند دو سيرتيفيكا ناسيوناليتي فرونساز téléchargeable. تكليكي هنا وتا la liste des pièces à fournir téléchargeable ci-dessus. شوف formulaire de demande de certificat nationalité pôle de nationalité française de Paris 2.
liste des pièces à fournir téléchargeable. هنا شات télécharger formulaire. فورميلار جيت كليكي هنايا تيليشارجي خويا، ما يقولوا لك مدنا ما يقولوا لك بأننا ما كلشي راه كاين في الموقع. لي فورميلار اللي يليقوا راهم دايرينهم في الموقع الرسمي تاعهم، بالك الا تحملهم. شوف خويا انت تدخل توجور اسيي تجيب المعلومة من المصدر الرسمي، فاهم؟ انا هذا ما هو الفورميلار. demande de certificat nationalité française، adresse tribunal او tribunal هادي. هذا دوك تاني ندير لكم عليه فيديو كيفاش تعمروه كاع، وخوتي بالك تبقاو تعمروه بلا ما تروحوا ني عند اكس ني عند ايكغيك. اي يمنعش ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي دروك نشوفو الفورميلار تاع لي بياس ا فورنير. تاني تجي تما تكليكي تيليشارجيه وتشوف. الناس وصلوا شراوهم هادو اصاحبي، فورميلار شراوه 3000 دينار، فورميلار تاع هذاك شراوه 300,000. الناس تاني الناس يجوني لي كاسيون قام خلوع، نقول له داير 120 فيديو ويسقسيني يقول لي كيفاش ندير ريشيرش. دخل لاشين خيرات ربي كاع كلشي باطل. ما كانش انا كاين بزاف الاخوان تاني اللي راهم يديروا مجهودات. ها ديز دي بياس فورنير تكليكي خويا وتيليشارجي. الا ما عندكش ولا ما عندكش امبريمونت باش امبريمي ديرها في فلاش ديسك ولا في كارت ميموار ولا وروح للسيبر امبريمي ولا شوف واحد تعرفاه ولا. هذا الكا الاول. دوك شوفوا الكا تاع الناس اللي يسكنوا، كنهضروا على تايز الجيريان اللي وصلوا على لافيلياسيون اللي باتهم هما دي الجيريان وناسوا الدرابو فرونسي. معليش مي رانا نفوتو على قاع لي بوان. غادي يطول شويه الفيديو خوتي. ها هو الفورميلار دي بياس فورنير. La présente liste n'est pas définitive. Des pièces complémentaires pourront vous être demandées après analyse personnelle de votre situation. ياكو خوتي راكو تشوفوا. ايوا الانسان يقرا ويتعلم. عندك اون ديفيكولتي في صالون فرونساز بشويه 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 خاطر اصلا الناسيوناليتي هادي لاكيزيسيون تاع الناسيوناليتي ما غاديش ديرها انت في شهر ولا في زوج ولا في ثلاثة. بروني سوان دو فوتر دوسي، تعلموا فاهم غير بشويه عليك خويا بلاتي. تا واحد مازال معلم اليوم تعلم حاجه غدوه حاجه، 6 موا 7 موا تولي شويه متمكن، بقات بيرفيكسيوني في لي كونيسونس نتاعك تتولي ما شاء الله. دروك غادي نجيو للكا الزوج اللي يقولك vous êtes né et résidez habituellement à l'étranger. ها هو الفورميلار بول دو ناسيوناليتي فرونساز دو باري دو. ها هو الفورميلار. ما يبيعوه لك ما خرودوك لا هاك لا والو، راه محطوط في الموقع الرسمي نتاع لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونساز. نتوما تدخلوا المواقع الرسميه وتمشوا
لاباج فيسبوك وهادي، واحد يقول هاك واحد يغنى هاك، فاهم؟ هما كلشي كاين. هادي تاني ان شاء الله نديرو ليها اون بتيت فيديو كيفاش نعمروها باش تعم الفائدة على الجميع. تجي تدخل هذاك لو ليان، تيليشارجي خويا تاعك فورميلار تاعك، وإلا عندك امبريمونت امبريمي، ما عندكش تروح السيبر ولا تشوف كان شي واحد مولا خير ولا صاحبك ولا يتيليشارجي لك خويا. فهمتني اخي؟ فهمتيني اختي؟ اخوتي واخواتاتي، فهمتوني؟ هادي باش زعما الناس يعرفوا بلي سي با فريمون امبوسيبل هاد الصوالح. انا جي كوم بوت دو راسومبلي le maximum des informations et le rendre public. انا عند هدفي من هاد القناة وهذه هو باش نقلع احتكار للمعلومة وردها غراتويت واكسيسيبل للجميع لو ماكسيموم ماكسيموم. شحال ما قديت نفورني لكم دي زانفورماسيون ونحطهم لا فوا بوبليك، هذاك هو زعما راني مليح. بعد تشوفوا دروك، هذا دروك انا في الكان تاع لي زالجيريان اللي كانوا ني سو لو درابو فرونسي، وريت لكم فورميلار. دروك هيا ليست دي بياس فورنير تاني راها كاينه هنايا. نخليكم تحت لو ليان تاع هاد تاع الموقع نتاع لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، الموقع الرسمي نتاع محكمة باريس مختصة في التجنيس. ناسيوناليتي فرونسيز بار فيلياسيون. ها هو تاني ملاحظة. اش يقولك؟ cette liste n'est pas définitive. Il pourra vous être demandé d'autres pièces lors de l'examen de votre situation personnelle. خوتي ها هما دوك نحكي عليها هادي قاع ليست بالتفصيل ان شاء الله. تجي تدخل تيليشارجي لا تحميل ومن بعد دير لها امبريسيون، سواء عندك سواء عند واحد مولا خير ولا في السيبر تو سامبلومون. درك كلشي راه ساهل. صاحبك تجبد ليا كونتاكتيه في الميسنجر، قال فوالا تبعت له ليا، قالها امبريمي لي هادي، امبريميها لك غدوه ولا شويه مدها لك، خدم راسك برك. La loi française prévoit utiliser la situation dans le cadre. هذا راه يحكي لك على ديكلاراسيون دانسيتي، هادي درك دخلنا في هاد الصوالح اخرين. شوف هذا ما يهمناش، هذا حنا ما رناش في لافيلياسيون. دونك اخوتي تاني لا فيديو جات طويله بزاف. اليوم راني وريت لكم الموقع الرسمي تاع لو بول دو لا ناسيوناليتي فرونسيز دو تريبينال دو باري، وين تدفعوا سي ان اف. دوك ندير لكم فيديو اخر نشوفوا فيه بزاف صوالح، نشوفوا كيفاش توصل اصلا كومون سو روندر لوندروا هذا، لي دروا تاوعك، بزاف صوالح غادي نشوفهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا فيديو اول على لو بول دو ناسيوناليتي فرونسيز، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. الرابط نتاع الموقع غادي نخليه لكم في الديسكريبسيون اسفل الفيديو، وزيدوا شوفوا نتوما وقراو وتعلموا، حتى واحد ما زاد معلم. و الفو تانيك ماشي خصكم تفهموني، قلتلكم من علمني حرفا صرت له عبدا. كاين واحد الناس جو ميكسكوز غادي نقولها،
والله ما يستاهلوا تعطيهم لي زانفورماسيون هكا. فاهم؟ في الاول يكون زرق معقله، قلبه شويه يولي يسبك في لي كومونتير، واللي يردك انت ما تعرف والو. احنا ما ليناش ديروها في وجه ربي، فاهم؟ انا نديرها هاد صوالح هادي تاع يوتيوب هادي، نديرها في وجه ربي معليش، ما بلا ميرسي. او كونترار زعما كاين ولاد فاميليا وبنات فاميليا يستاهلوا، بصح مالوروزمون كاين. على بالكم هاد السيمانه بغيت نحبس كلش اكوز دو كالكو زالتيركاسيون. الناس يجوا عندك فيسبوك وهادي بغيك ترد عليه تما انا عندي 43 ميساج رد عليهم في خطره، يبقى شرك في فمه. فاهم؟ ايا انت تروشيتي، راك فاهم؟ عقلك تروشيتي في عقلك، قد تقول انا عشان ندير هاد الصوالح. فاهم؟ حبس وصاي. المهم خوتي خواتاتي، ما تنساوناش بتشجيعاتكم وتعليقاتكم ولايكاتكم. وكنت باغي ندير لايف البارح، ماشي البارح بليطو البارح الخميس، وما درتش. عذرا خوتي طرطقتها لكم، بصح والله الا كان عندي ان امبيشمون كبير. الله غالب، الله غالب الله. بصح نوعدكم باللي لي لايف راهم جايين، ونشوفوا لي ليست وتالمون بليس اونكور ان شاء الله. وعندي بزاف لي فيديو غادي نزيد، عندي بزاف ان شاء الله الرحمن الرحيم. الناس الا مشي حنايا هادو تاع هذا الوقت تاع درك، الناس اللي يجوا بالك من على سيمو بقى كي يدخل لاشين تلاقو كلش. فاهم؟ كاين خدمة مازال كبيرة راني نزيد نديرها في الموقع تاعي ولا قلت لكم. وجي بور بوت دو روندر بوبليك لي زانفورماسيون لي الناس ما يبغوش الناس يشوفوهم، وان شاء الله راسمبل الماكسيموم نتاع لي زانفورماسيون على لاكيزيسيون تاع لا ناسيوناليتي فرونساز بار فيلياسيون. خوتي تهلاو في روحكم، وتهلاو لي في لاشان، وتهلاو لي في لاباج فيسبوك. وراني شغل ميساجري تاع فيسبوك راني نرد على الجميع، ولا عندنا شي سؤال يدير تاني في التعليقات، ولا يجي عندي الفيسبوك. وعلى حسب ولا على حسب القدرة والاستطاعة تاعي غادي نرد عليكم. وتاني كاين ايرو مارك، كاين ناس يبعثولي دي ميساج صافي ان موا وطلع ان موا دو موا مازال ما رديتش عليهم. بصح والله وعد مني والله لا رد عليكم كاع. اني قريب نوصل راني دي ميساج بزاف، بصح جافونس ان شاء الله الرحمن الرحيم نرد عليكم كاع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.